دا اتمشى بالمعارض مال الحبيبيه وشفت هاي السيارة وهاي الهوسه. يابا احكوا لي شنو هاي الهوسه؟ للناس الفقراء اللي ما عندها وعندها عيال. هاي قطعه بألف. هاي قطعه بألف؟ عمي الله يديمك يا رخص. شوكليت بألف، العلج البوبي ب1000 دينار، 30 قطعه. الحلقوم ب1000 دينار. 20 قطعه ب 1000 دينار. عباك خلي ياكل الفقير. انت تحكي لي هاي الحلويات تاخذها وين توديها؟ والله دا اوزعها كل وحده الواحد. شوفوا لي الهوسه اللي على السيارة، كل شيء اي كرتونة هنا بداخل السيارة ب1000 بس. انت وين تتواجد اكثر ما حبيب الاماكن؟ قلبي اجي من المدينة، من البنزين خانه، المعارض، يمالي لحد قاطع مال قياره. زين هسه اكو عالم ما تقدر يعني حصلك او هاي، عندك رقم تليفون؟ 077 111 59773. خلنا ناخذ لنا كم شغله. هذا المفولات طيبات عضوا. اطيب شيء يعني؟ اطيب شيء عندك مفول. كم قطعه يا حبي؟ ايش قد ما تريد تخلي خلي، هم اول الجهال اريد الجهال يجربون. الا مفوله. عين النية كانت بدنا نشتري السيارة بس راح نشتري الحلويات بدال السيارة. هاي 10. لا خليه المصاص خليه عادي. طبعا السيارة مال الحجي جواله ومصدر رزقهم الوحيد. اللهم يدفع عنك البلاء بجاه الحبيب محمد. رحمة الله على والديك. ونشكر المرور يساهلنا ويانا، رحمه على والديه. عمي بعد يوميا اشتري منك اذا على هذا الدعاء. اللهم يحفظك ويستر فدوى عليك لعمرك، حبيب قلبي. فدوى لعمرك. الله يسلمك.